السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبايبي ومتابعين توعي، ويلحق لكم هذا الفيديو انتم بأتم الصحة والعافية. نتمنى لكم رمضان كريم وصحة افطوركم وصحة شريبتكم. كما تشوفوا هنا تلقينا خبر على وحيدة قروج بعد ما يعني اعطت طريحة لهذاك احمد ذو 29 سنة، يعني اعطته طريحة تضرب فيه بالسقلة، والفيديو تاعو انتشر عبر مواقع التواصل الاجتماعي ككل، والناس كامل تحكي عليه. هنا دخلت السلطات، واليوم الخميس هذا اللي فات يعني أصدروا الحكم نتاع وحيدة قروج مع خوها. وحيدة قروج عطوها 3 سنين حبس للمدعوة وحيدة قروج و5 سنوات لشقيقها بعد اعتداء على هذا الشخص وهو المدعو أحمد، وغرامة ب500,000 دينار جزائري لكل من وحيدة قروج وشقيقها، والالتزام بالدفع والتعويض بقيمة 500 دينار ألف جزائري للضحية. هنا كيما تشوفوا حبابي ومتابعين توعي، هذا هو الخبر نتاع نهار اليوم على السوشيال ميديا. ما تنساوليش برك اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد على السوشيال ميديا وكل ما يخص على مشاهير الجزائر. ونقولكم صحة سحوركم، صحة شريبتكم، وبسلامة.